كان ابن سينا، المعروف أيضاً باسم أفيسين في الغرب، كان عالماً فرسياً موسوعياً قدم مساهمات كبيرة في مجالات مختلفة، وخاصة في الطب والفلسفة. ولد عام 980 في أفشان، بالقرب من بخار، أوزبكستان الحالية، وكان والده عالماً محترماً، مما أتاح له الوصول إلى مجموعة واسعة من المعرفة. أظهر ابن سينا، وهو شاب معجزة، فضولاً لا يشبع واستعداداً للتعلم، فدرس الفلسفة والعلوم الطبيعية والطب على نطاق واسع. وبحلول سن 16 أصبح بالفعل طبيباً يمارس المهنة، وانتشرت شهرته في الشفاء بسرعة. كان أسلوب حياته منضبطاً إلى حد كبير، فكان يمشي يومياً للحفاظ على صحته، ويؤمن بالتغذية المتوازنة، وغالباً ما كان يتناول وجبات بسيطة ومعدة جيداً. كانت ممارسته الطبية تعتمد على الملاحظة الدقيقة والتجريب، وهي المبادئ التي حددت فيما بعد نهجه في كل من العلم والفلسفة. وقد أصبح أحد أهم أعماله الطبية كتاب القانون في الطب، كان مرجعاً قياسياً في كليات الطب لعدة قرون. نظم قانون المعرفة الطبية بشكل منهجي، وقدم مفاهيم مهمة في علم التشريح وعلم الأدوية وتشخيص الأمراض. بالإضافة إلى إنجازاته الطبية، كتب ابن سينا في مواضيع أخرى مختلفة، بما في ذلك الرياضيات، وعلم الفلك، والكيمياء. كان عمله في الفلسفة مؤثراً، إذ بنى على المفاهيم الأرسطية وقدم أفكاره الخاصة حول الوجود وطبيعة المعرفة. غالباً ما كان نهجه الشامل يدمج الصحة الجسدية مع المنظور الروحي، مما يعكس وجهات نظره الفلسفية الأوسع. وكان ابن سينا أيضاً مخترعاً ماهراً، فقد صمم أجهزة وأدوات طبية أدت إلى تحسين أساليب التشخيص والعلاج. ومن بين إبداعاته أدوات جراحية متخصصة وطرق محسنة للتقطير. لقد أكسبته قوته الفكرية ومساهماته المتنوعة إرثاً دائماً باعتباره واحداً من أعظم العقول في التاريخ. واصل ابن سينا سعيه وراء المعرفة طيلة حياته، على الرغم من الاضطرابات السياسية والتحديات الشخصية التي واجهها. كان يتنقل من مدينة إلى أخرى بشكل متكرر، ويقدم خبرته إلى أناس مختلفين، مما أدى إلى نشر نفوذه بشكل أكبر.